الأخ يوسف، شكرا على حسن الاستضافة هنا في بيتك في أبو ظبي. أهلا وسهلا، فوق عيوننا ورؤوسنا، وشرفتونا يعني بضيافتكم هذه، وهذا من واجبنا. أنت وعائلتك ساكنين هنا منذ سنة 2019؟ يمكن قبل سنة ونص هكذا إن شاء الله، نص. أنتم من أواخر يهود اليمن اللي كانوا عايشين في اليمن وتركوا بسبب الحروب. وصفنا الحياة اليهودية في اليمن في السنوات الأخيرة، كيف كانت؟ والله بالسنوات الأخيرة كانت يعني صعبة شوية. تعرف الحروب في أي مكان، إذا كان في حروب العيشة صعبة في أي مكان، والحمد لله كنا عايشين بسلام، والحمد لله يعني تحملنا كل الصعوبات، والحمد لله يعني هذا بفضل دولة الإمارات العربية المتحدة، جزاهم الله ألف خير. عملوا معانا جهد كبير، طلعونا وحطونا يعني ببلدهم هذه، الله يبارك فيهم وجزاهم الله الخير، ويحفظ الشيخ محمد بن زايد حفظه الله ورعاه. والحمد لله عايشين. شفتوا أنت كضيف استضفت عندي، شفت الحمد لله عيشتنا تمام. أولادي يدرسوا بمدرسة عربية، والحمد لله يدرسون إنجليش، يدرسوا عربي، الحمد لله كل شيء تمام، عايشين بسلام الحمد لله. خلينا نرجع للحياة في اليمن. طفولتك يعني ما كان في كثير يهود ظلوا في هالسنوات، كيف عشتوا مع جيرانكم هناك؟ لا، أنا بطفولتي أنا لما كنت صغير الحمد لله كان في يعني طفولتنا كنا كثير. كان في عندنا يعني مدرسة الطائفة اليهودية خاصة بنا، والحمد لله كان يعني تعرف جيران عايشين بسلام، نروح عندهم بأفراحهم، يجوا عندنا بأفراحنا. المسلمين ما كان فيش أي اعتراض أو أي شيء عندنا بيننا إحنا وياهم. اليمن ما فيش غير مثل اليمن. اليمن وترابها ما لها مثيل. إذا كان هذا يعني اليمن والتراب الوطن بالدم مهما كان، اليمن ما لها مثيل. والحمد لله عشنا وترعرعنا وتربينا هناك، وفي أصدقاء يعني طفولتنا لساتهم باليمن، والله مشتاقين يعني لهم. بس إن شاء الله ربنا يرجع اليمن كيف ما كانت، ونرجع لبلادنا، وربنا يعيننا إن شاء الله. الحمد لله. أصلك من عمران؟ الأصل أنا من خارف، من عمران. واليوم أنت وأولادك ما في معلمين كثير، كيف تحافظ على التربية اليهودية والثقافة اليهودية؟ كيف تسوي؟ لا، هذا الشيء اسمعني، نحن اليهود اليمنيين بشكل عام الناس يعرفونا وكل العالم يعرفنا ان احنا محافظين على تراثنا او عاداتنا وتقاليدنا اليهوديه من قبل آلاف السنين، سواء نكون باليمن او لا خارج اليمن او لا وين ما كنا. عاداتنا وتقاليدنا وتراثنا يعني عن الطائفه اليهوديه وديننا ما راح نسيبه. انا مثلا احافظ على اولادي اني اتعلمهم. انا تعلمت من ابي وجدي والعلماء اللي درسوني، ضروري اني انقل يعني احافظ على ديني وكل شيء لاولادي. هذا الشيء الحمد لله ابني يدرس ويقرا وكل شيء الحمد لله ما في. تصور بني إسرائيل بيكحوا الأخو شامن زال الزوخ كوثيف لمؤير لها على ثني توميذ واتفقدت بني إسرائيل بيسبن لخ مشع زيث ودخيو كديشو الأنهار. اللغة المحكية في البيت كانت العربية اليمنية؟ أيوة الحمد لله العربية اليمنية. والعبرية إمتى تبدأوا تتعلم؟ لا، العبرية أكيد من الطفل لما يكون صغير نبدأ نعلمه ألف باء. فهذا الشيء معروف عندنا يهود اليمن، يعني يسموا هذا بالمكان يعني بالحيدر، نعلمهم في المكان يعني ندرسهم يعني خلاص يعرفوا العبرية، لغتها العبرية الفصحى احنا ندرسها باليمن، مش يعني أي لغة يعني مثل ما عندك اللغة العربية الفصحى عندنا احنا يهود اليمن اللغة العبرية الفصحى لأن ننطقها بالعين بالحاء بالواو باللهجة اللي ضمة وكسرة نفس العربية الفصحى. فهذه عندنا احنا حتى اليوم معظم اليهود بما فيهم أنا ما بنحافظ على اللفظ الصحيح يعني للغة العبرية. لا، شوف كل واحد يحافظ على عادة. في السفاردين ناس يعني لهم عادة وتقاليد في كل شيء يختلف، بس احنا اليهود اليمنيين تعرفوا هذا الشيء. حفظ التوراة هو شيء كتير مهم عند اليمنيين، يعني تحفظوا التوراة، تعرفوا الآيات من أكيد طفولتكم. أكيد هذا الشيء لازم من إحنا صغار، مش يعني مش. إمتى بتبدأوا يعني؟ نبدأ من 3 سنوات نبدأ ندرس، نعلم الأولاد ألف باء، نعلمهم يعني جزء من التوراة شوي نعلم الصلوات، نعلمهم يعني هذا حرام هذا حلال هذا، تعرف عندنا هذا عاداتنا وتقاليدنا هذا الشيء.
وذبح الحلال الكاشير يعني اليهودي استمر يعني في اليمن أكيد. حتى هذه السنوات. أكيد هذا محافظ العرب بشكل عام، هذا الشيء يعني من قبل آلاف السنين. آبائنا وأجدادنا وعلماءنا في اليمن، وأكبر عالم الشبزي تعرفوه وسمعتوا عنه، كان عالم ديوان الشبزي، هذا كان شاعر كبير باليمن. وفي علماء كثير، مش بس واحد ولا اثنين، في كثير علماء من اليمن، يهود تنعم، يهود صنعاء، يهود شرعاء، يهود حبان. ما فيش كان بلد أو قرية باليمن وما كان فيها يهود وفيها علماء. هذا الحمد لله نفتخر بهذا الشيء. مين علمك انت بتذبح يعني بالطريقه الكاشير؟ يعني مين علمك كيف تعملها؟ هذه أنا رحت درستها بالقدس جامعة عند عالم يهودي يمني رحمه الله وتوفى قبل أسبوعين، الله يرحمه. وتعلمته ورجعت اليمن، والحمد لله يعني هذا الشيء واجب علينا أن نتعلمه بديننا. وبيشبه طريقه الحلال أكيد. بالسكين الحاد أكيد هذا الشيء عند كل اليهود التعلم هذا الشيء. وحتى السنوات الأخيرة ما تركوا يعني يهود أكيد. اليمن عاداتهم لا ما فيش أي شيء نتركه الحمد لله. اشرح بالعربي شو اسمها هاي؟ هذا اللحفة اليمنية حق الصلاة. لحفة نسميها باليمني لحفة، يعني قليت. اليمنيين بيصلوا معها بالمساء وبالصباح. أيوه. بخلاف اليهود الأشكنازيين. أيوه. الأوروبيين فقط في الصباح. أكيد. هذا نحط الأكل هنا، الخبز الأكل نحطه هنا بالوجبة الأكل. والمكتوب ألف مبروك البرخاء يعني للدعاء. هذا للعروس والعريس يعني هدية. كيف يعني كان الصعوبات يعني لليهود اللي ظلوا يعني شو واجهتم يعني كطائفة يعني صغيرة؟ بصراحة يعني بصراحة ما كان فيش فرق بيننا. حتى شوف إذا نقول نجي للكلام الصح والدال الصح، جيراننا ما كانوا يسيبونا. صح إن الصعوبات اللي بخاصة السنوات الأخيرة مش لنا إحنا اللي تجاوزنا هذه الصعوبات، جيراننا مننا بنصير يعني أهل بلادنا. الحروب يعني على اليمن كامل، إحنا جزء منها. يعني أنا كوني واحد من أهل اليمن، مش بس أنا اللي تجاوزت الصعوبة، أهل اليمن بشكل عام. نعم. فهذا الشيء إحنا بنصير يعني منهم واحد. ولا اليوم المعاناة كبيرة يعني. أكيد اللي يعانوه الشعب إحنا عانينا، إحنا جزء من الشعب، مش أنا بس اللي عانيت هذا الشيء، الشعب اليمني كامل بشكل عام عانى هذا الشيء. بس إن شاء الله ربنا يخرج اليمن من هذا المأزق إن شاء الله. بإذن الله إن شاء الله يا رب. الجمهور اللي المشاهدين يعني معظمهم عرب ومسلمين، طبعا انتم عشتوا مع العرب والمسلمين. أكيد. شو حابين تعرفوا عن اليهود يعني او يهود اليمن بشكل خاص، انه الجمهور يعرف عن يهود العالم العربي؟ خلينا نحكي يهود العالم العربي، العربي عربي، اليمن أصل العروبة، والعالم يعرف هذا الشيء. فأنا نفتخر بهذا الشيء. احنا كوننا يهود اليمن نفتخر بأن احنا يهود عرب، واليمن أصل العروبة، والحمد لله. حلو. يعني مهما راح اليهودي اليمني ظل يمني يعني. مثل ما بيقول عندهم بالحديث، في حديث الرسول محمد عليه السلام، لا إكراه في الدين لقد تبين الرشد من الغي. ومش بس هذا، المسلمين من لسانه ويده، مش مسلم بالاسم أو أي شيء. والله يهدي من في الإسلام مغير، ما نلوم المسلمين، الإسلام دينهم دين صح، ما راح ينكر هذا الشيء. وبلغهم تحياتي اللي أقدر أقوله. شكرا جزيلا يوسف. فوق عيني وراسي، أهلا وسهلا فيك.